والقائمين والركع السجود. الله أكبر. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. وجيه أخذ سبحان الله. تكبير سورة ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. سبحان الله. سبحان الله. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. تكبير. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. سبحان الله. اجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله
فإنها من تقوى القلوب. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. سبحان الله تقوى الله بندو. لا إله إلا الله. سبحان الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.